السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في وصفه من وصفاتي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، عواشركم مبروكه بالصحه والهنا والرزق ان شاء الله. هادو هما الاساس في الحياه. اليوم غادي نصاوب معكم واحد لي سيجار كما شفتوا في الصوره، كيجيو زوينين معمرين بالكاوكاو، اقتصاديين وكيطيحوا كميه كبيره. بالنسبه للمقادير، عندي تما كيلو ديال الدقيق اللي درت فيه نص معلقه ديال القرفه، واحد ساشي ديال الفاني، واحد ساشي ديال الخمارات الحلوه، 4 كاس ديال الزيت، نص كاس ديال المزهر. غادي نحتاج غير 2 بيضات، وعندي تما نص رابعه اولا 125 غرام ديال الزبده حيوانيه، ونص لتر ديال الحليب. كما كتشوفوا انا رانا حاطه القصريه فيها القرفه في هذا، راه كنت ديجا غادي نبدا ولكن قلت علاش لا نصوروا. صراحه كنعجز على التصوير بون انه فيه شويه ديال التماره وهذا ومدروكين بالوقت. هنا غادي ناخذ داك الطحين، درت ليه داك السكر فاني، ودرت ليه ديك خماره الحلوه، وكنت ديجا دايره القرفه. بالنسبه للقرفه اللي بغاه يديرها، اللي ما بغاهاش يكتفي بديك الفاني. وغادي نزيد ديك نص كاس ديال المزهر، من الافضل يكون مزهر زوين، انا عندي مزهر مقطر. وعندي واحد 4 كاس، ما يعني ماشي زاكي كما كنقولوا، ماشي 4 كاس زايد، 4 كاس حدو قدو ديال الزيت، و125 غرام ديال الزبده اللي دوبتها عادي، ما بغنوازيت ما والو. وعندي 2 د البيضات. صافي كندير، ما كاين لا بسبس ولا خدم هادي قبل ولا هذا، يعني كيجي ساهل ماهل وفي ساع كيوجد. صافي كنخلط غير داك البيض هكاك باش ما يبقاليش يعني داك الصفار بوحديتو والبياض بوحديتو، كنخلطو، كنبدا كنجمع بالحليب حتى كنتحصل على هاد النتيجه هادي. كتزيدوا الحليب شويه بشويه، ما كنديروش الحليب دقه واحده لانه نص لتر راه تبقى ليا منه. شوفوا شنو تبقى. العجينه كتكون شويه مطلوقه على ديال الشباكيه، ما تكونش قاصحه وما تكونش عاود ديك مطلوقه، لانه ما حدا حنايا كنخدموا فيها وهي كتزيد تطلق. صافي ما غنورق ما والو، غادي نبدا كنقطع هكايا بودانات صغار، جهد اللي غادي تخدموا على حساب لو بلان دو طرافاي. انا عندي صغير، اما الا كان عندكم بلان دو طرافاي كبير راه طلقوا العجينه على 2 قطعات، يعني القطعه الاولى والقطعه الثانيه. صافي وغتجمعوا الطويل، لانه الطريقه ديال الحشوه ديالو التقطاع ديالو ساهل. صافي كنديرهم في بلاستيك باش ما يتشكلش داك القشر في العجين ديالي. صافي وغادي نجيب هنايا الكاوكاو اللي غادي ندير به العماره اولا الحشو ديالي. ديروا كاوكاو، ديروا اللوز، ديروا كاوكاو والكوك، ديروا جنجلان، يعني كيبقى لكم الاختيار. انا خديت هذاك الكاوكاو الغليظ حمرته. المهم اليوم درت لكم داكشي، ما وجدتش لكم مقادير من قبل. بالنسبه للبنيتات هكا اللي كيتعلموا كما كنقول لكم دائما، ولا بدا مره نغيروا باش ما يكونش حتى الملل في الفيديوهات. هنا صافي كنشد هذاك الكاوكاو، كنبدا هو باقي دافي، كنبدا كنحيد له ديك القشره. الا كان عندكم كاوكاو مقشر ماشي مشكل، حتى هو قاضي غرض، اولا كاوكاو بلدي. غير هو في التحميره ديال الكاوكاو كنخليوه يعني كيتحمر، كياخذ وقته حتى الحبه كتكون عندنا كي برا كي لداخل، ما كيكونش عندنا محروق. وإلا كانت شي حبه اللي رقيقه وتحرقات راه كنحيدها من طبيعه الحال. صافي كنبدا كنفرك فيه هكايا، ومن بعد غادي نديه باش غادي نسفو اولا نحيد ليه ديك القشور. هذه هي الطريقه الوحيده اللي اللي كتفك الصراحه، ما يمكنش لينا نبقاو نهزو حبه بحبه. صافي كنحيد له ديك القشور هكايا كما كتشوفوا في الفيديو، وغادي نديه باش غادي نوجد العقده ديالي. بالنسبه للكميه اللي احتاجيت، انا هنا عندي نص كيلو، نسيت ما ذكرتش لكم شحال، ولكن غادي نحتاج غير 4 لانني غندير واحد الحشو اللي هو غير رقيق، واحد صبيعات رقيقين. هنا خديت ديك الكاوكاو، انا غنطحنو كامل لانه من بعد غادي ندير به حاجه اخرى الربع الاخر. وغادي نضيف ليه واحد شي شويه ديال السكر وشي شويه ديال القرفه باش كيعطيني السكر. علاش؟ باش يعطيني واحد شويه ديال التعليكه في الحشو ديالي وما يجينيش عاود صامت. والقرفه لانه انا العجين دايره فيه القرفه، ما بغيتوش ديروا القرفه ديروا واحد سكر فانيلا اللي فيه زهره البرتقال، اولا ما ديروا والو. الا كنتو ما كتبغيوش القرفه غطحنوه هكاياك مع واحد، يعني انا هاد نص كيلو ديال سميتو ديال الكاوكاو طحنته مع 2 د المعالق كبارين ديال السنيده. كما شفتوا راه كانت عندي تما المعلقه غير ديك الصغيره كاع اللي كندير بها القهوه. صافي هي اللي باش خدمت داكشي علاش درت 4. هنا غادي نبدا كنضيف له المزهر حتى كيتعجن ليا. وبالنسبه للكاوكاو فهو كيشرب، يعني كنبدا كنضيف مزهر. انا عندي هنا مزهر مقطر، عرفتوا النتيجه ديالو كتجي خطيره في المعسلات.
المهم الا ما عندكمش اي مزهر مقطر راه خلاص كاين ضرب العامري، كاين حتى داك واد السوس الصراحه زوين. هاد المره هادي منين سالا ليا يعني من مور هاد الفيديو هذا كان سالا ليا هاد مزهر وخديت واد السوس قرعه صغيره ب5 دراهم. المهم انا خديت غير الصغيره باش نديباني على بيدمن. خديت المقطر من عند السيد اللي كنمشي عنده. صافي هنايا غادي نبدا كنشكل الاصابع اللي يكونوا رقيقين باش داك الحشو ما يكونش عندي غليظ. انا الغرض ديالي هادوك لي سيغا غيجيو رقاق وغيجيونا بحال مبرومين، والداخل ما خاصش الحشو يكون غليظ، حيت الا كان غليظ غادي يطرطق لينا، غادي تنفخ لينا في الطياب وغادي يطرطق وغيفسد لنا المنظر. داكشي علاش انا كما كتشوفوا دايره صبيعات رقيقين، واللي بقى ليا ديك الربيع الاخر اللي بقى ليا فغادي ندير به حاجه اخرى. صافي هنا خديت داك الطابي ديال السيليكون، فرشته درت عليه العجين ديالي ورشيت واحد الرشيشه خفيفه بالدقيق غير باش يساعدني انني نطلقو، لانه العجينه كتطلق لينا ملي كنديروها في البلاستيك، ما كنخليوه ليه يرتاح لا حتى شي حاجه تما كنخدموه. الا كان عندكم بلون دو طرافاي اللي هو كبير غتقسموا العجينه غير على جوج وتطلقوها. انا طلقت فوق السيليكون عمدا لانه عندي فيها ديك المسطره باش غادي نبقى كنضبط القياس ديالي. جاني الصراحه داك المدلك جاني ثقيل ومشيت جبت هذا اللي خفيف شويه، الاخر كيطيح الكتاب ثقيل بزاف. صافي هادشي اللي كاين، وكنحيد دوك الجنيبات هكايا اللي كيكونوا عشوائيين كنحيدهم باش كيجيني السيجار ديالي مشنف كامل. صافي وغادي نبدا كنقطع مربعات اللي فيها 6 ديال السنتيم في كل واحد. تقدروا ديروا مسطره، تقدروا تقطعوا غير واحد الورقه اولا كرتونه هكايا ديال الكوزينه وغادي تشدوا بها العبار. مهم عبروا كيف ما بغيتوا. هذا القياس ديال 7 سنتيم 6 سنتيم كيجي هو هذاك. كاين انايا هنا اللي درت فيه 7 سنتيم جاوني طويولين وزوينين، وكاين اللي درت فيه 6 ديال السنتيم. كناخذ داك الحشو كما كتشوفوا كنحطو في القنيته. هاد الحلقه هذه كنت دوزتها في راديو تطوان وتعجبت السيده منين قلت لها 4 كيلو ديال الكاوكاو. فهانتي سيداتي راه كنديروا غير شي شويه، انا زوميت لكم هنايا باش تشوفوا كيفاش. وكما كنت قلت لكم يعني في الاوديو ما كيكونش باين مزيان، فكنحطوا داك الكاوكاو في القنيت وكنبداو كنروليو هكايا. ومن بعد داك السويريت اللي كنسدو به كنضغطوا عليه شي شويه باش ما كيتفتحش لينا في الطياب. ضغطوا عليه مزيان باش منين تكونوا كتقليوه ما يتفتحش لكم ويخسر لكم لي سيغار ديالكم. كنقبطوا وكنسرحوا هكا بحال كنديروا الكرواسون صافي وكنسدو. هذا هو النتيجه ولا الحصيله ديال هذاك الكيلو ديال الطحين. تبارك الله راه خرج واحد الكميه معتبره، كيطيح 3 كيلو عبار في الميزان بالنسبه للناس اللي بغاو يخدموهم ويبيعوهم. وحتى ثمن البيع فالثمن ديالهم غيكون ما بين 60 درهم 70 درهم على حسب الكليان وعلى حساب سميتو وعلى حساب يعني المدينه، لانه مقليين في الزيت والزيت غالي وفيهم الزبده والزبده غاليه. واخا 125 غرام ديال الزبده ولكن راه هي بحقها. وحتى الكاوكاو طلع في الثمن ولا المهم هنا في تطوان عندنا كاوكاو مزيان داير 35 40 درهم. هلا خديت واحد المقله درت فيها زيت غزير نديرو ان بان دويل صافي وكنبدا كندير فيه الصبيعات ديالي. كنحرك المقيله وكنبقى كندور فيهم منين كيقبطوا راسهم، ماشي تنزلوهم وتبقاو تقلبوا فيهم. اون فوا تيبان لكم بداو كيصفاروا كتجيبوا شي فرشيطه اولا شي هكا ديال الكوزينه صافي وكتبداو كتقلبوا فيهم. والعسل ديال المعسلات من غير الشباكيه ما كيكونش ثقيل بزاف. انا عندي هذا العسل اللي خففته شي شويه بالمزهر وخليته سخنته ومن بعد خليته حتى دفى. صافي كنطفي فيه دوك سميتو دوك الصبيعات ديالي. المهم كما وريتكم راه اللون ديالهم كيكون مذهب، ما تسناوش عليهم حتى يوليو يعني ياخذوا اللون في الزيت، راه غادي يعطيوكم مذاق ديال المروره بحال الحراق منين يوجدوا. صافي غطستهم في العسل كما شفتوا خليتهم حتى بردوا على خاطر خواترهم انا خليتهم باتوا كاع. وهذه هي النتيجه تبارك الله جو رائعين. مذاق الفاني باين طاغي عليهم وكيجيو مقرمشين ومعلكين او ميم طون، يعني ديك القرمشه والتعليكه وداك المذاق ديال الكاوكاو. راه كاوكاو شاك الراس ولا ما نبقاو نكثروا ليه في الهضره. كنتمنى الفيديو يعجبكم، كنقول لكم ما تنساونيش من لايك. سلامه.